شعيرة نيمني وبكيهم وادفعني عشان وجع. هذه الشعيرة بطلها معمم ورادود في مسرح في حسينية من حسينيات الشيعة. الردود يقول: أنا سأنيم الشيخ وأربطه وأشده. لماذا؟ من أجل أن أذكركم بمسلم بن عقيل. والباقي اللطامة الزحافة تحت المنبر أو تحت المسرح العراة يلطمون ويبكون، وهؤلاء يمثلون عليهم فوق المسرح. شاهدوا. شاهدتم هذا الردود كيف يضرب بيده على رأسه من أجل أن يبكي هؤلاء اللطامة الزحافة تحت المسرح؟ والله أمثال هؤلاء الرواديد والمعممين أصبحوا أضحوك للعالم أجمع، حتى للأطفال. جئنا للمقطع الأهم، وهو أن المعمم قال للردود: أقسم عليك بالله. لا، هؤلاء يشركون بالله ليل نهار. قال: أقسم عليك بالحسين يا ردود أن تقذفني من فوق المسرح حتى أقع وأبكي أمثال هؤلاء. شاهدوا التمثيل. وقسم بالحسين يدفعني حتى تصير وقعتي قدامكم وتتجسد قدامكم وقعت مسلمة. قسمك بالحسين تدفعني. شعائر حسينية أم وساوس شيطانية؟